السلام عليكم اصدقائي. اليوم عندنا فيديو رائع رائع بزاف. علاش؟ لحقاش فيه شي حاجة اللي غتستعملها مع الكور، يعني مع الناس ديال اللغة. مثلا كنتي في شي بلاد، كنتي في شي بلاصة اللي كيدوي فيها غير اللغة الانجليزية، بغيتي تسول على شي بلاصة فين تقدر تمشي، اولا هما بغاو يرشدوك لشي بلاصة، يعني يقولوا لك ها فين وها فين وها فين، خاصك تكون عارف. اولا انت جا سولك شي واحد بغيتي مثلا تنعت ليه ها فين تمشي وها فين تمشي وها فين تمشي، فاذا خاصك تكون عارف وضابط هاد الامور هذه 100%. فلهذا الدرس درتو اليوم، ما تنساوش ديروا لي follow، معاك واحد like و comment الى عجبك الفيديو. يلا نبداو. الدرس ديال اليوم هو asking for and giving directions. asking for and giving directions. okay، so asking for هي كنسول، و giving directions هو كنعطي الاتجاهات، يعني كنوجه الناس. اول سؤال كيكون واللي اغلبية كيدار، فهمتيني، يعني نحاول ما امكن نختصرو. Excuse me، is there a hotel around here؟ يعني هاد هوتيل تقدر ترومبلاسيها باي حاجة انت كتقلب عليها. دابا هنا هذا السؤال، هذا اللي كيسول مثلا بغى يسول على شي بلاصة. Excuse me، is there a hotel around here؟ يعني اسمح لي او لا استسمح، واش كاين شي هوتيل في هاد البلاصة هذه اللي انا فيها؟ واش كاين شي هوتيل؟ اذا هذا سؤال. Excuse me ضرورية لانه ضروري تكون مؤدب قبل ما تسول شي حد، كتطلب او كتعتذر منه. Excuse me اعتذر. Is there واش كاين هنا؟ There، there هنايا هاد البلايص هادو، there كتنعت ليه. Is there a hotel ولا السينما او لا a bakery مثلا واحد المخبزه، او لا around here، around here في هاد الاتجاه هذا ولا في هاد البلاصة هادي. مزيان، السؤال واضح. يعني انت فاش غتبغي تسول على شي بلاصة شنو غتسول؟ باش غتسول وغادي ترومبلاسي هاتل بديك البلاصة اللي انت باغي تعرف. nice. الجواب كيختلف بزاف، كيختلف بزاف. يعني باش تنعت دور اليمين، دور اليسار، طلع الفوق، هبط لهذا، دوز هاد ال blocks، فهمت؟ يعني هادشي اللي غادي نعرفو دابا. مثلا بغيتي تقول ليه turn left at the corner، turn left at the corner، يعني دور على اليسار ديالك على الزاوية. مثلا بانت لك واحد ال rond، واحد كما كنقولوا بالدارجة ديالنا واحد الشوكة، ال corner، يعني واحد الزاوية، غدور على اليسار ديالك. turn هي دور، left هو اليسار. turn left Alright. at the corner. turn left at the corner. corner. and go straight وسير نيشان. go straight عقل عليها، go straight سير نيشان direct، يعني go straight ahead، داخله معاهم حتى ديك ahead، go straight ahead. اذا شنو شفنا هنايا؟ turn left at the corner، دور على اليسار ديالك في الزاوية، غتلقى زاوية، دور على اليسار ديالك، and go straight ahead وسير direct. مزيان. it's on your right. it's on راها كاينه فين؟ on your right. اذا خصنا نكونوا عارفين بلي right هي اليمين و left هي اليسار ديالنا. okay، قال لك it's on your right، على اليسار ديالك غتلقاها. شنو اخر قال لك؟ next to the bakery. next to شنو كتعني next to؟ حيت لا عرفنا next to the bakery غادي نعرفوها، غالبا غتكون معروفة bakery. bakery هي المخبزه في حالة ما عرفتوهاش. next to هي قربة او لا حدا، كما كنقولوا حدا المخبزه. next to the bakery. alright، next to the bakery. اذا قلنا turn left at the corner، دور على اليسار ديالك في الزاوية او في الشوكة، غتلقى شوكه، دور على داك اليسار ديالك، and go straight ahead. شنو هي go straight ahead؟ right، سير نيشان، go straight ahead. هادو حفظوهم، حفظهم. it's on your right. it's انها فين؟ on your right، كاينه على اليسار ديالك حبيبي، غتلقاها على اليسار. next to حدا، next to قربة او لا حدا. حدا اش؟ هاد next to دابا تقدر تقولها، و the bakery راه غتعوضها. الا مثلا بغيتي تقول لي راه كاين حدا الفندق، next to the hotel، غتحيد the bakery غتعوضها ب the hotel. يعني حنا كنعقلوا على دوك الحويجات اللي ما كيتبدلوش، مثلا next to، مثلا it's on your right. it's on your right راها على اليمين ديالك، اي حاجة تقدر تكون على اليمين ديالك، يعني بحال هاد الحوايج خصهم يتحفظوا. okay. So قلنا next to the bakery، حدا the bakery ولا حدا السينما، next to the cinema. Alright، عندنا هنايا cross the road. فاش كتبغي تنعت لشي واحد وكتقول لي شنو؟ قطع الشانطي. هذه هي قطع الشانطي باللغة الانجليزيه، cross the road. Go past the bank. Go past هي dépasser، فوت. مثلا انا قلت لك go past the bank، يعني كنقول لك فوت البنكه، سير غتلقى البنكه فوتها زيد. Go past، يعني هادو خصهم يتحفظوا. Go past غادي تقيدها في دفترك. Go past هي فوت او لا dépasser، او لا كتبها بالطريقة اللي غتعقل عليها انت. Alright، يعني cross the road خصنا نحفظوها حتى هي. Go past هي dépasser او لا فوت. Go past ولا دوز من حدا البنكه وسير. Alright، مزيان، سهل. دابا باقيين غاديين مخيرين. The house is، هادو راه غير مختلفين، فهمتيني؟ كنجيب situations يعني مختلفين اللي تقدر تطيح فيهم. Of course، the house is opposite. The house، المنزل مالو؟ Is opposite، يعني راه مقابل ولا معاكس مع واحد البلاصه، راه مقابل مع، is opposite او العكس. مثلا الا كانت واحد الدار هنا غتلقاها الاخر هنايا. اذا the house is opposite شنو؟ The park، ال park، او لا مثلا واحد ال park فين كيكونوا جالسين الناس، ولا you know the park، what does it mean. So the house is opposite، يعني الجهة المعاكسة ديال the house، يعني ال park جا في الجهة المعاكسه. Is opposite، is opposite. مثلا قلت لك هذه is opposite هذه، يعني هذه راها العكس او المعاكسة لهذه. Nice. It's right on the corner. It's right on the corner، يعني بالضبط راها كاينه في الشوكه. It's right on the corner، يعني بالضبط جات شوكه. يعني كنقولوا حنا باللغة الدارجة ديالنا جات شوكه. انا راه كنهضر بالدارجة لحقاش باش نبسط، okay، باش نوصل لكم. اصلا المحتوى راه هو anglais بالدارجه. هذه طريقه ديالي انا، خصني ندخل الدارجة باش نفهم الناس اللي باقيين ما فاهمينش وننزلوا للمستوى باش يطلعوا حتى هما ال niveau، وديك الساعة ماشي مشكل الا استغناو على الدارجه. ولكن ما حدك باقي يلاه بادي كتعلم، ما فيها باس الدارجة شوية مع l'anglais مع هذا، وحنا غاديين ان شاء الله. It's right on the corner. The corner هي الزاويه. It's right on the corner، يعني راها بالضبط في الزاوية او لا في شوكه. مزيان، بقات لنا اخر وحده، go two blocks، سير جوج ديال les blocs. Les blocs هما البنايات. مثلا كتلقى واحد ال bloc فيه بناية كتفوتو كتلقى واحد ال chantier ولا ملتقى طرق، كتزيد كتلقى واحد ال bloc اخر. هادو هما ال blocks، صعيب باش تفهم. اذا go two blocks، سير فوت جوج ديال ال blocks، غتلقى ال bloc الاول، غتزيد غتلقى ال bloc الثاني. ها go two blocks along the street، يعني سير على two blocks along the street وغتلقى ديك الحاجه. ديك الساعة غتلقى you will find، مثلا you will find كذا كذا ولا you will find كذا، يعني على حسب انت شنو كتنعت شنو غادي يلقى. اذا كنتمنى هاد الدرس ديروا ليه screenshot عندكم، دير ليه screenshot وعقل عليهم، حفظهم، دير لهم screen عندك في تليفونك، عقل عليهم، حفظهم، وحاول كل نهار مثلا تسول هذوك اللي غادي تبقى تسول بهم. عطا الله باش غتسول، هما يطلعوا لك هنايا على الشاشه. هادو هما اللي باش كنسولوا، يعني فين نقدر نلقى كذا، فين كذا، والاجوبه خلاص راهما درناهم حنايا اليوم هنا. كان معكم اذا وليد من قناة anglais بالدارجه. الا كيعجبك هذا المحتوى، راه كنديروا مجهود كبير نصاوبوا بحال هاد الفيديوهات، وباش تكون qualité زوينه، وباش تكون يعني نحاولوا نوصلوا الفكرة بالطريقة ديالنا. فاذا كنتي من الناس المعجبين بهذا المحتوى اللي نقي، ما تنساش دير لي واحد comment، like، وما علاش ما تبارطاجيش مع صاحبك يستافد حتى هو. اذا انا عاود نقول لكم كان معكم وليد، قناة anglais بالدارجه. تشاو تشاو.